السلام عليكم الاخوان، انتم بغيت دير بحال هاد ال dégradé بطريقة سهله، تبع معايا الفيديو حتى الاخر وما تنساش دير متابعه وتبارطاجي هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالك. يلا تهلاو اخوان. اول حاجة الاخوان، غنبداو هاد السميطه هادي بماكينه صغيرة كما العاده. غنحطو الصبع. انتم الاخوان، واخا تنبرك تنحط هاد الصبع هذا ما تنبركش، المهم كنحطو بحال هكا. ال tondeuse هادي ما كنبركش الفوق، هنا كنحاول بحال الخفيف تدير بحال هكا. ها انتم. من تندورو الباندا اخوان تنقدو هنا، ما تنحاولوش ندخلو، تنشطو بحال هكا وتدير ليها ها من داكشي اللي خرج الاخوان. انتم الاخوان، من بعد ما درنا ال zéro، الطريقة باش تنخدمو بالواحد، المهم تدير الاخوان بحال هكا، تضرب وتهز خطيف بحال هكا، وتدير واحد قد هكا قد الصبع بهاد الطريقة الاخوان، بالعرض البطيء. انتم الاخوان، دابا ضربنا بالواحد، تيبقى هاد الخط هذا ما تيبيش يتحيد. شحال من واحد تيصيفط ليا ما تيبيش تيبقى لي هاد الخط، راه خاصك تفيني دابا ماشي حتى تمشي من هنا اخرى. المهم الطريقة باش تفيني، تهز هادي ال zéro ونص صافي، تضرب فوق، تضرب غير بالجنب بحال هكا. ها انتم دابا فاش كملنا بال zéro ونص الصغيرة، تنديرو غير ال zéro ديال الماكينة، كنزلو هذا واحد شوية بحال هكا هكا الاخوان، كضرب غير فوق هاد الخط هذا اللي تيبان لكم، ها هو هذا اللي غادي نحيدو دابا بحال هكا، غير بالجنب ديال ال tondeuse، ما تبقاش تضربو بال tondeuse كاملة. كنا كنقلبو لواحد الاخوان باش نهرسو هاد الخط، ولكن اليوم غندير لكم الجوج، غدير الجوج حيت شحال من واحد تيقول لي ديك الطريقة صعيبة والمبتدئين ما غاديش يديروها. اليوم غندير لكم هاد الطريقة غير ديال المبتدئين. ها انت تدير الجوج كتخطف الاخوان كما العادة. دابا فاش كملنا بالجوج، انا الجوج جوج صغيرة وغنفينيو هاد الخط هذا، غنبقى نضربو بالخطيفه الخوت غير هاد البلاصة هادي بحال هكا بهاد الطريقة. ها انتم الاخوان، هذا هو الخطيف. دابا غنهزو الواحد الاخوان بنفس الطريقة باش تنهرسو الخط، تنضربوها بالجنب ديال ال tondeuse. دابا غنحيدو داك الزغب اللي بقى بالموس بهاد الطريقة الاخوان، وفي الاخر هذه هي النتيجة الاخوان، وما تنساوش تخلينا الراي ديالكم في التعليقات.